طريقة كبس فيشة الانترنت او فيشة الكاميرا الاي بي صار بهذا الشكل. الشغلة كلش سهلة. ورا ما ننظف الاسلاك والعازل باي عازل مال واير بهذا الشكل، يفضل عازل مال واير كاميرا او واير الانترنت بهذا الشكل. نعدلهن. ورا ما عدلناهن نجي على التسلسل العالمي، جوزي جوزي ابيض اخضر ازرق ابيض ازرق، وبعدين اخضر ابيض، وبعدين برتقالي برتقالي ابيض بهذا الشكل. حتى من تكبس الفيشة بهذا التسلسل يجي وراك اي ابو انترنت او ابو كاميرا يعرف بانه انت كابس الالوان. اذا تكبس مخربط وهو راح يكبس غير شكل وتصير مشكلة بالتفيش. وهاي الفيشة المفتوحة احسن من المغلقة، واكو ناس يقولون ما يفيد هاي النوعية لان يطبي مي ويسوي شورت. هو المي اذا يوصل للفيشة ينتظر يطب منك، يطب من طرف الواير. وبهذا الشكل كبسناه.